يعني شانتال صراحة عم لاقيها كانت عم تتقدم كثير، يمكن اخر éval ضعفت شوي، عم بتحس شوي مستفقده لاهلها، مستفقده لرفقاتها، مستفقدت لي. جربنا قد ما فينا نعطيها معنويات ورح نضل حدا نحن، بنتمنى لها التوفيق ونحن حدا للاخر ونقول لها good luck لليلة. يعني صراحة هي جابت اسمي بالستار اكاديمي وقدام العالم كلها، يعني هي بفتكر فخورة فيي مثل ما أنا فخور فيها، ولأنه واقف حدها على طول وللآخر أنا حدها.